السلام عليكم شباب، وياكم محمد تريمبو من البصرة، لاعب خفة يد والخداع البصري. خلينا نعطيكم ال CV مالتي. العمر مجرد رقم. موهبتي بديتها من كنت صغيرون، كان عمري 8 سنوات، فكنت اشاهد تلفزيون حاله حال طفل العراقي. كان اكو برنامج يطلع على MBC 3، فتأثرت من هذا الساحر وقلت شلون هذا جاي يسوي هيك، وحبيت هاي الموهبة فقلت لازم اتعلمها. فصارت ببالي، فهو الساحر بالتلفزيون شرح خدعة واحدة، خدعة القلم، شلون يختفي القلم. فما اطول عليكم، فهاي الخدعة طبقتها، عفوا سويتها وطبقتها على العالم، والعالم انصدمت، قالت شلون انت صغير ومسوي هذا الالعاب الخفة. فكان اكو تشجيع بالموضوع، فكنت اروح على المحلات، السلام عليكم، شنو رايكم اسويكم خدعة؟ يلا سوي لنا خدعة. فكنت اجيب طابوقة او حجر اخليها عودك برقبتي واطلعها من فمي او من حلقي. هي كانت اكو خدعة بالموضوع، كنت اضمها هنا بطريقة خفة يد، من اسوي هيك اوهمهم طلعتها من حلقي. فكان اكو تشجيع لهذا الشيء. فمن كنت صغيرون عندي هاي الهواية، وكان جدي الله يرحمه عنده هاي الهواية، وابوي الله يرحمه عنده هاي الهواية، وراثة يمكن مال العاب الخفة. فمن كبرت اكثر واكثر، اكو ساحر سعودي، تحياتنا له، بدر بن هزاع، اسمه بدر بن هزاع، فشرح خدعة بالورق البايسكل. okay، شرح خدعة. فانا هاي الخدعة حاولت، ما عندي ورق، تمام، ظروفي كانت صعبة، فجبت كتاب، فقمت اقصقص الكتاب واحاول اسويه على شكل ورق. يعني مثلا اكتب الخمسة ال diamond او الخمسة الشجرة وثلاثة القلب، كنت اكتب بالورق. وكنت اسوي الخدع بالمدرسة، وكان عندي شعبية كلش قوية بالمدرسة، وين ما اروح ساحر وساحر وانت عبقري انت ذكي. وكنت اول عرض الي كان بسفرة مدرسية سويت للمعلمات والمدرسين، كان بوقتهم قالوا عاشت ايدك، سويت لهم العاب خفة. اول عرض الي. وثاني عرض الي بالمسرح هو بشنشل مول بالبصرة. شنشل مول معروف، اسواق، مول كلش كبير بيه اسواق يبيعون كل شي بيه. فكان مهرجان وكانت بيها كورونا، فقدمت انا وصديقي سيمو العاب خفة قدمنا، وكان شغفي كلش قوي بهاي الموهبة. فمن صعدت انا واثق من نفسي وسويت لهم خدع ونست العالم بالمسرح. فما طول عليكم، راح نسوي لكم خدعة. تمام، هنا عندنا الورق كله مختلف، ماكو ورقة تشبه ورقة. راح نقول مثل stop، اذا انت قبالي خليك تسحب ورقة عشوائية، بس انت مو قبالي عزيز المشاهد. مثلا راح نقول stop مكان عشوائي، حفظ لي هاي الورقة، حفظ لي شكل ولون ورقم. هاي الورقة راح اخليها بنص الورق. زين، لو انت يمي اخليك انت تخلط الورق. تمام، راح نخلط الورق اكثر واكثر. زين يا عزيزي المشاهد، هسه اريدك تفكر بالورقة، كل ما تفكر بالورقة اكثر واكثر. هنا عندنا 8، زين هاي 8 راح تتحول الى، تتحول what هاي شنو؟ تحول الى queen of clubs. هاي clubs او الشجرة. اذا صحيح اكتب صح بالتعليقات. اتمنى تكون تدعمون هاي القناة او تدعمون الصفحات الانستغرام تيك توك، تتابعون وتكتبون تعليق و explore حتى نستمر بالمحتوى مالتنا. وحياكم الله. خلينا شوية نسوي حركات. نفس ما شفتوا الحركات شباب، اتمنى تدعمون هاي المحتوى وحياكم الله، وتشرفت بكم جميعا. وشباب كتبوا لنا بالتعليقات نفس ما شفتوا الحركات ال cardistry، فهاي موهبتي وانتم حكموا، واتمنى اكون تشتركون بالقناة او تتابعوني على الانستغرام او التيك توك، وتحياتنا لكم جميعا. وهذا كان الفيديو اليوم، واتمنى اكون تشتركون بالقناة، وحياكم الله، وبعد سلامة، bye bye.